يا رب أنا عاجز ومسكين، فاسمعني واستجب دعوتي. رب احفظ نفسي، فأنا عبدك وأنت إلهي، وعليك وحدك توكلي. يا رب اكرمني، فأنا أدعوك طوال يومي. رب ارضني واشرح لي صدري، فأنا أعبدك وحدك من كل قلبي. يا رب دعوتك في يوم ضيقتي، فاسمع صرختي واستجب دعوتي. يا رب علمني طريقك وثبت قلبي، فأسير على الحق وأحفظ إيماني. يا رب لك الحمد من كل قلبي، وإلى الأبد أمجد اسمك يا إلهي.